بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عاملين ايه؟ وحشني جدا جدا. صباحكم خير، صباحكم سعادة، صباحكم طاقة إيجابية. ان شاء الله الروتين النهاردة يكون روتين خفيف على قلبكم. عملنا روتين كان عميق جدا لغرفة النوم وغرفة الأطفال وكمان للمطبخ. الروتين بتاعنا كان حلو قوي، ان شاء الله يعجبكم بإذن الله. بس من فضلكم لو كنتم لسه ما اشتركتوش في القناة ما تنسوش تشتركوا، ولو كنتم ما حطيتوليش اللايك لحد دلوقتي، لا اول ما تدخلوا كده حطوا لي اللايك على طول. النهارده اول حاجه ابتديت بيها هي غرفه النوم. مسكت بقى غرفة النوم، مسكت المراتب بتاعتي قلبتها. انا بحب اقلب المراتب من فترة، يعني كل شوية، مثلا كل 20 يوم مثلا كده ولا حاجة بقلبها. بحس انها بتبقى طرية اكتر يعني، وخاصة ان هي قطن. بطلعها طبعا ان على في البلكونه يعني، بسيبها تتهوى شويه كده. بس طبعا مش كل فتره طويله، مثلا كل شهر ونص ولا حاجه، كل شهرين، مش هكدب عليكم، لان هي قطن فتقيله جدا. اما بقى المخدات والحاجات دي لا، بطلعها على طول الحمد لله عشان تتهوى كده وتشوف الشمس، بتبقى جميله. سبحان الله، انا بحب نور ربنا يعني، جميل، بيدي طاقه ايجابيه وبيدي جمال يعني. ان شاء الله اعمل لكم روتين كده، اقول لكم فيه بقضي فيه يوم ازاي لو كنتم حابين يعني. يومي بقضيه ازاي، ممكن نستفاد من بعض. ممكن تقولي لي لا يا نوجه ما تبقيش تعملي كده وابقي اعملي كده، او حد يستفاد من اللي انا بعمله فيحاول يجربه كده يعني. الحمد لله داخلين ان شاء الله هو على المدارس. ان شاء الله تبقى سنه سعيده عليكم، وتبقى سنه كده حلوه وجميله وخفيفه. وان شاء الله الثانويه العامه او اي حد في مرحله فيصليه يعني هتحدد فيها مصيره باذن الله، ربنا يسهلها عليه يا رب، وتبقى الدنيا سهله ويسهلها على الام والاب اللي هم اكتر ناس اصلا بيبقوا تعبانين اكتر من الاولاد نفسهم. بس انت بقى كان عليكي مثلا يعني حاولي بقى تظبطي لهم الدنيا وتخلي البيت كده فيه هدوء وفيه نظافه، لان النظافه بتجيب طاقه ايجابيه، فاكيد هتساعدهم جدا على المذاكره، فبتدي طاقه يعني. وطبعا انا ان شاء الله باذن الله هغسل السجاده بتاعتي باذن الله معاكم. بس لو ما قدرتش اغسلها معاكم عادي، اوديها مغسله عادي جدا جدا يعني. لو في امكانيه ان انت تودي مغسله ودي مغسله، ما تجيش على صحتك، ما تجيش على نفسك، عشان صحتك دي انت هتحتاجيها. الصحه يا جماعه عباره عن يعني انا بحس ان هي يعني حاجه بتاخدي منها بتخلص فعلا. ما تقوليش ان لا انا الحمد لله كويسه. انت كويسه دلوقتي، لكن قدام شويه لما تحتاجي صحتك ممكن ما تلاقيهاش لو انت جيتي عليها، انها فعلا بتفنى، فعلا بتخلص. فاللي تقدري عليه لو كانت الحاله الماديه تسمح، ودي بره مغسله بطاطين. مش عندك غساله تدخل فيهم البطاطين وتتغسل كويس، خلاص ودي مغسله. لو الحاله الامكانيه يعني متوفره، مش متوفره بقى خلاص معانا ربنا بقى الصراحه، هو اللي هيعيننا، وهو افضل من اي حد طبعا، وافضل من اي حاجه في الدنيا. هيعيننا وهتبقى الدنيا جميله، وبرده هيساعدنا وصحتنا تبقى زي الفل وكل حاجه، لان هيبقى فيها بركه، لان انت ما فيش في ايديكي اي حاجه يعني. فبالتالي ربنا هيعينك الحمد لله يا رب، اللهم لك الحمد والشكر، هيعيننا ومش هيسيبنا. فانا بقى مسكت الاوضه زي ما انتم شايفين كده، كنستها كنسه حلوه، ومن جبت بقى من الزوايا بقى المستخبيه وشلت تحت الحاجات ونظفت الدنيا حلو جدا يعني. طبعا السرير تحتيه هدوم شتوي وفي شنط وحاجات زي كده، فصعب قوي ان انا اشيله واعمله. فمره تانية باذن الله نكون كده هنطلع هدوم الشتوي مثلا فننضفه بالمره يعني. انا بعمل كده الهدوم الشتوي لما باجي اطلعها، او الصيفي بنضف تحت السرير وبنضفها وكده يعني. طبعا مش معنى ذلك ان يعني بيقعد 6 شهور ما يتنضفش، بس انا بتكلم ان الفتره دي اساسي انا بعمل كده. مسكت بقى ميه وملح زي ما قلت لكم، انا بحب جدا ميه وملح، حلو جدا جدا جدا. وحطي عليها طبعا معطر عشان يديكي ريحه حلوه كده. الريحه او الكويسه او البخور او الحاجات دي مش وخلاص يعني، لا صراحه بتبقى بحس انها بتفتح العقل فعلا يعني، بتفتح العقل وبتدي طاقه ايجابيه جدا جدا. وخاصه الملح بيدي طاقه ايجابيه، وخاصه بقى لو عملتيه الملح الخشن اللي هو بتاع الملح الكيتشن اللي هو ملح البحر، رخيص جدا يعني، مش غالي خالص، ب5 جنيه يديكي كميه حلوه قوي. هتقعد معاكي فتره وهتنفعك جدا. وزي ما قلت لكم بتدي طاقه ايجابيه. لو انت كمان مثلا مسكتي ميه القران وحطيتيها في ميه الكل اللي بتشربوا منه يعني، مسكتي كوبايه قريتي عليها ايات الرقيه، وبعد كده حطيتيها في الكولمن وشربتوا منها كلكم، طبعا ما فيش احسن من كده. اكيد هتدي باور وهتدي طاقه وهتدي كل حاجه انت عايزاها. انا عن نفسي بعمل كده لان دي حاجه كويسه جدا، بتغسل البطن من جوه يعني. بصي بقى، انا المفرش ده عندي من ساعه ما اتجوزت. هو شبه دلوقتي المفارش التركي يعني، شبهها، هو مش زيهم طبعا، دلوقتي الموضه احسن كتير الصراحه، بس يعني هو بسيط، ما فيهوش بقى شكاشيك وكرانيش وحاجات كده كتير. هو في كرانيش بس بسيطه يعني.
لا ما فيهوش كتير، هو سيمبل قوي، وانا عاده بحب الحاجه تبقى سيمبل. او يعني انا الحاجه وعكسها، ممكن احب زمان الصراحه كنت بحب الحاجه تبقى سيمبل جدا، يعني لا مش سيمبل، زمان ما كنتش بحب السيمبل، كنت بحب الحاجه اللي فيها تفاصيل، بس تبقى بسيطه، بس فيها تفاصيل، فيها شغل. يعني الدولاب اهو في تفاصيل كده وشغل، اللي هو معمول بالذهبي ده، بس بسيط، مش كبير يعني، فاهمه قصدي؟ لكن حاليا انا ذوقي اتغير تماما، بقيت احب الحاجات التركي، الحاجات الفاتحه، الحاجات اللي لونها كده فاتح وما فيهاش شغل او تفاصيل كتير خالص يعني. آه البني ادمين بتتغير على فكره، بتتغير جدا يعني. الغرفه كده خلصت ما شاء الله، بقت جميله وبقت هاديه. دخلت بقى على غرفه الاولاد، ودي اهم غرفه عندي صراحه، اهم من غرفتي انا، لان غرفتي انا اصلا مش بنام فيها، عشان زي ما قلت لكم المطعم اللي موجود تحت عندي. ربنا يوسع رزقه كل حاجه، بس هو يعني ايه، ربنا كده يكرمه ويهديه علينا ويشوف حل للموضوع بتاع غرفه النوم ده، لان الصراحه الغرفه صعبه صعبه، ما ساونا انت تقفي في ساونا وما تقفيش فيها، صعبه جدا يعني. ربنا يا رب يوسع على الجميع ان شاء الله، وربنا يكرمه كده ويعرف يعمل شفاط او يعمل عازل او يعمل اي حاجه يعني، عشان احنا نعرف نعيش في الشقه، صراحه مش عارفين نعيش فيها والله. المهم مسكت بقى غرفه الاطفال زي ما قلت لكم، شلته بقى كل التراب اللي كان موجود فيها، وشلت الستاير. انا باستمرار بغير الستاير، ايوه باستمرار بغير الستاير، لاني هي عارفه بتعمل كمصدات للتراب، هي بتشيل التراب شويه، فهي بتشرب تراب كتير جدا يعني. لو سبتيها مثلا 4 ايام 5 ايام هتلاقي الدنيا اتملت تراب، وهتلاقي الدنيا اتملت حاجات يعني فظيعه. المهم كنت عايزه اقول لكم على حاجه، في ناس يعني ستات مش بيحبوا، يعني بيحسوا ان، يعني اكلمكم في موضوع كده عايزه اقول لكم عليه. بحس ان في ستات مش بتحس ان بيتها وحياتها او اولادها بيعتبروا انجاز في الحياه، يعني ده مش انجاز، دي حاجه حياه عاديه، مش انجاز ولا حاجه. وعايزه تعمل انجاز خاص بيها لنفسها، يعني زي ان هي تطور من نفسها او كده. انا الصراحه جدا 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 مع حاجه زي كده، بس برضو ده ما يقولش ابدا ان بيتي وحياتي واولادي مش انجاز، لا هم انجاز طبعا. وان انت تربيهم وتطلعيهم يعني حافظين القرآن او حافظين اجزاء من القرآن، يا ستي مش حافظين القرآن خالص بس ما بيؤذوش حد، محترمين، مؤدبين، عارفين الصح من الغلط، عارفين الحرام من الحلال، ده في حد ذاته انجاز على فكرة، في وسط المجتمع اللي احنا عايشين فيه، ده في حد ذاته انجاز، وانجاز كبير كمان. يعني بلس بقى مثلا لو انت طلعتيه مهندس دكتور، او طلعتيه شاطر في مهنته، مش لازم يبقى مهندس ومش لازم يبقى دكتور. لو كل الناس تطلع مهندسين ودكاتره، طبعا بنتمنى ان اولادنا يطلعوا مهندسين ودكاتره، بس لو كل الاولاد طلعوا مهندسين ودكاتره، مين اللي هيشتغل المهنات التانية؟ اهم حاجه ان هو يبقى شاطر ومميز في مهنته، مهما كانت هي ايه، مهما كانت هي ايه، اهم حاجه ان هو يبقى شاطر ومميز في الحاجه بتاعته او في المهنه بتاعته، ومتقن ليها. الصراحه في حد ذاته، زي ما بقول لك، لو انت عملتي كده ده في حد ذاته انجاز. بس لو انت شايفه ان ده مش انجاز، ممكن تعملي انجاز لنفسك برضو زي ما انت عايزه. بس اهم حاجه قبل اي انجازات، البيت اولاد بيعملوا على او المسؤوليه، مش البيت والاولاد، اي مسؤوليه في الكون حتى لو كانت شغل وكنت مش متجوزه ولا اي حاجه، بتعمل ضغط، نوع من انواع الضغط، المسؤوليه طبيعي بتعمل ضغط. اعملي وقت لنفسك، انزلي فيه، سيبي الاولاد، سيبيهم مع باباهم، سيبيهم مع حماتك، سيبيهم مع والدتك، مع اي حد هم بيرتاحوا معاه. حطي نقطه كده وشرطه تحت هم بيرتاحوا معاه، عشان انت ضميرك ما يوجعكيش ان انت سايباهم في مكان هم مش مرتاحين فيه. هتنزلي لو نص ساعه، لو ساعه، يعني الوقت اللي انت تقدري عليه، انزلي اتمشي مع نفسك. لو في ايدك امكانيه انك تصرفي وتجيبي لك حاجه نفسك فيها، اعملي كده. لو في امكانيه ان انت تشتري لبس ليكي، اشتري. لو في امكانيه ان انت تشربي شويه عصير او تتمشي، بس اعملي كده. المهم ان انت، مهم جدا ان انت تاخدي وقت لنفسك بدون اولاد، بدون مسؤوليه. هو الوقت ده انا هسعد فيه نفسي، ده في حد ذاته بيخلي الضغط اللي عليكي يخف جدا، بيخليكي لما تروحي البيت عايزه تدي، انت اتشحنتي باور يعني، عايزه تدي عايزه تعملي حاجه في البيت. بيت اولاد اصلا بيبقوا وحشينك يعني، وحشوكي. فالصراحه دي حاجه كويسه انا بعملها، وبتمنى ان انتوا كمان تعملوها وتجربوها، هتفرق جدا في نفسيتكم. تاني بقى حاجه، انت مش حاسه ان بيتك وحياتك واولادك دول انجاز، اعملي زي ما قلت لك، انجزي. خدي كورس، لو انت عايزه تاخدي كورس ممكن اونلاين، مش لازم تاخدي كورس وتروحي وكده، صعب، هيبقى صعب جدا وانت معاكي الاولاد ومش هتعرفي تستمري. فخدي كورس اونلاين، جددي من نفسك، جددي من ثقافتك، كل ده هينعكس على اولادك، مفيش مشكله خالص. اهم حاجه ان لما تاخدي وقت، خليه من وقتك الخاص. يعني انا مثلا بنام لحد الساعه 12، بنام لحد الساعه 10، بنام زي ما بنام بقى الوقت اللي انا بنام فيه.
الوقت الخاص ده الوقت ده اللي انت هتاخدي فيه كورس او هتذاكري فيه او هتعمليه لنفسك او تحفظي فيه قرآن، اي حاجه انت عايزه تعمليها خديها من وقتك انت مش من وقت اولادك، عشان ما تجيش عليهم هم ما لهمش ذنب. يعني هم ما لهمش ذنب ابدا ان انت اتجوزتي وقررتي ان انت تتجوزي وما تعمليش حاجه لنفسك. انت بقى عايزه تعملي حاجه لنفسك في وجودهم، ده رأيي الشخصي اللي هو ممكن يكون ولا حاجة. لا، تعالي بقى على وقت نومك، وقت اللي انت بتقعدي فيه مع نفسك، وقت اي حاجة، المهم الوقت ده بتاعك انت، تعالي بقى فيه واختصري منه شوية، وخدي شوية وقت، اصحي بدري شوية مثلا عن ميعاد نومك الطبيعي، واعملي فيه اي حاجة انت بتحبيها. عايزة تحفظي القرآن، في على فكرة حفظ القرآن اونلاين عادي جدا لو انت عايزة من غير ما تنزلي خالص. والموضوع بسيط وتكلفته مش عاليه، ده 100 جنيه، الحوار مش صعب يعني، فاهماني؟ لو اتحوشت كل يوم خلاص الموضوع هيبقى كل يوم 3 جنيه مثلا، كانك جبت لك كيس ما بقاش في كيس شيبسي ب 3 جنيه. تمام؟ فالموضوع برده هيبقى سهل مش صعب عليكي. اي حاجه عايزه تعمليها اعمليها في الوقت الخاص بتاعك. الصراحه يعني انا بشجع ده، يعني انا بشجع ان الستات تطور من نفسها لانه هينعكس على اولادها. انا بشجع ان الستات تحفظ قرآن، انا بشجع انها تحفظ يعني تاخد كورسات انجليزي مثلا، تاخد كورس يعني اي حاجه عايزه تاخدي التكنولوجيا، اي حاجه، كل ده هينعكس على بيتك وعلى اولادك وعلى مستوى ثقافتك وعلى كل حاجه. التطوير الذات دي مش حاجه وحشه ابدا ابدا، بس انا كل اللي بقوله ان انت لا، بيتك وحياتك واولادك وانك تطلعيهم اولاد صالحين ده في حد ذاته انجاز. انك تطلعيهم ما بيأذوش حد ده انجاز. انك في وسط ناس حاليا بقى اللي يربي يعني يا جماعه اقول ايه، بقى اعداد قليله جدا الصراحه، والا ما كانش طلع لنا المجتمع بالشكل ده الا من رحم ربي. يعني المجتمع فعلا بقت فيه مشاكل، المجتمع فعلا بقت فيه يعني لا حاجات، يعني ربنا يعيننا. لا، في ناس نسيت تربي اولادها الصراحه، نسيت فعلا، حطوا اولوياتهم الفلوس والشغل ونسيوا يربوا الاولاد. فده في حد ذاته يعني ربنا يعافينا يا رب، ربنا يعافينا. فان انت تعرفي تطلعي اولادك محترمين وكويسين وبيصلوا في وسط المجتمع الصعب ده، الناس اللي نسيت تربي اولادها، فانت كده عملتي انجاز وانجاز كبير كمان. ربنا يعين الناس يا رب. مش معنى ان انا خرجت واشتغلت، طبعا في ناس زي الفل وبتشتغل وزي الفل وبتشوف اولادها، طبعا ما بتكلمش على ده ابدا، انا بتكلم على الناس اللي شايفه بس الماده قدامها وسايبه الاولاد للمجتمع يدمر فيهم. لان اي حد يعني النفس أمارة بالسوء، فطبيعي جدا اللي هم هيجوا مثلا مع أولاد تانيين هيحبوا قوي الأولاد اللي عندهم انفلات، هتبقى الدنيا بالنسبة لهم أفضل. يعني أنا هشوف مثلا الولاد اللي قاعدة تحفظ قرآن، ولا أشوف الولاد اللي قاعدة بتسمع يعني اي حاجه وعايشين حياتهم، واكيد هتشد للي هو ما فيهوش معاناه، اللي ما فيهوش تعب. لو انا ما عنديش ام او اب يوجه ويقول لك لا ده غلط، فلينظر احدكم من يخالل. على فكره فلينظر احدكم من يخالل ده مش بس علشان ان انت هتبقى نسخه تانية منه من غير ما تحس، يعني ده اساسي ده حتى علميا، انك يقولك صديقك المفضل من كتر الكلام معاه هتلاقي نفسك بتاخد مفرداته، يعني دي حاجه علميه من كتر الكلام معاه